ما بغيت فلوس، ما بغيت فيلات، بغيت ميمتي تبقى لي في الحياة. ياك ودي، انت امك تبقى لك في الحياة وهو مو تسبيها له. شتي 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 اش كديروا، شتي اش كديروا، شتي بنتو على حقيقتكم، عرفتوا بنتو على حقيقة ديالكم النواعره ولادها صراحة. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ نتمنىكم تكونوا بخير، ونتمنى هذا الفيديو يلقاكم بالصحة والسلامة ان شاء الله. واللي تفرج فيه ما ينساناش من commentaire ومن like. شكرا لكم والله يجازيكم بخير، الله يجعلها لكم في ميزان الحسنات ديالكم. المهم ندخلوا في الموضوع. البارح مشات نعيمه تقدات لبنتها، ايوا مشات للهري. انا كيسحب ليا راه زعما هي اللي بادرات، قالت لك انا غنعاون بنتي، واخا راه عند اختها مشات تتقدى. ارى ليا ارى ليا ارى ليا ارى ليا. المهم داكشي سواقي، ماشي شي تقديه high class. المهم هي راه ما غاديش ما بيناش على نعمه اليوتيوب نهائيا، غير التبهديله في التبهديله. حتى من الفرماج دات لها غير ديك ال paquet ديال 24، ودي لها ديك ال paquet الكبيرة، علاش ديري لها ديك ال paquet الصغيرة؟ المهم هنا كنت كنقول انا غير هي زعما غير تقديه ديالها هي، واخا تقديتك انت خصك ديري لها شي تقديه زوينة ضخمة. نمشي للمرجان ولا نمشي لل supermarché، شي supermarché يكون انيق، ونجبد كروسه ونتقدى وندي. المهم يلا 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 تقدات الحوت، تقدات الدجاج، مشات ستفات لنا داكشي في واحد ال comptoir. يلا وكتصور هي هابطة بنتها، ما بغيت فلوس ما بغيت دنيا، بغيت ميمتي تبقى لي في الحياة. ولكن ميمت منعم تسبيها يا اختي وتعايريها، ما عندنا مشكل ما عندنا غرض. ايوا جلسات تعنق فيها، يا معنق يا ما عنقت، وهي انا كنشكر دريس فرانس هو اللي صيفط لك هاد الامانة وقال لك ولادك من ولادو ما غاديش يتخلى عليك، وهاكي هادشي بقى لك. عطات هذاك الشيء تقدات لها، وداك الشيء صريف شاط لها عطاتو لها زعما. ما عليناش، لقيتي موضوع علاش تخدمي وكتعايري الناس بالسعايه، وانت اكبر سعايه على وجه الارض. ما بغيتيش تشبعي، ونعمه اليوتيوب ما بانتش عليك نهائيا نهائيا، ما بانتش عليك. كتصوري الفلوس، كتصوري الفلوس صحيحه، تتصوري اللي ما كيصورش طبيب، كتصوري اللي ما كيصورش مهندس دولة، كتصوري اللي ما كيصورش مسكين استاذ جامعي. اش من استاذ جامعي مسكين؟ كتصوري اللي ما كيصوروا حتى شي واحد، وما بيناش عليك نعمه النعمة، ما بيناش عليك، ومازال كتسعاي ومازال كديري مواضيع بنتك. كلنا رجع، كلنا رجع، كلنا انت بوحدك ودوك المتخلفين اللي معاك، كلنا اميره. وشنو سميت الولد؟ انيس ولا وانيس ولا سميتو، ما عرفتش شنو سميتو. كلنا شنو كلنا؟ انا رجاء مقطوعين لها يديها، ولا انت مقطوعين لك يديك، ولا يتيمة رجاء؟ راه عندها واحد الام هيشه كلها فلوس، كلها فلوس. انت كاع ما تشيطاش لختها، ما تشيطاش حتى واحد، وتهزيها بزاف كنتي مرا مرموره، ما تهضري ما تكلمي، ما تخرجيش هادشي اليوتيوب، وما تخدميش ببنتك. وهي السعايه الكبيرة كتعايري الناس بالسعايه، وانت اكبر سعايه على وجه الارض. فاش عنده المشكل مع مرتو خليه يحلو مع مرتو. هذاك الولد بهدلتيه، داك منعم بهدلتيه التبهديله ما عمر شي واحد تبهدل فيها في اليوتيوب. هو اللي طلعك، attention attention المشاهدين، راه هو اللي طلع نعيمه البدوية، هو اللي طلع البعراويه، هو جا كيطيب معاه في الكانون المدلول، حتى هو جا كيطيب معاه في الكانون، خلى خياطته في كازا وجا لعندها. الميمه شو الميمه اش غدير لك؟ كاع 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 نسابك داروا الديور وانت جلسي بلا دار، جلسي كدور كاع نسابك، بحيث انت براني. خصك تفهم هاد القضية. شو الاخر خسرت عليه الزباب الفلوس ودار لها مشكل قدو قداش، وخسرت عليه الزباب الفلوس وخلصات عليه. علاش شكون انت؟ وانت فاش خرجتي من الحبس اش كنتي كتقول؟ كتقول ما كانش كيوصلنا حتى شي حاجة، ياك؟ درتي واحد الفيديو قلتي ما كان كيوصلني والو، وتقهرتي في داك الحبس. الاخر كيمشيو ليه القفاف الصحيحة والماكله الصحيحه. ومراتك من وانت الاول في اليوتيوب معاها، وانت اللي بينتيها، وانت اللي كبرتيها يا المدلول. دلاتك. باش كنقول لكم اللي دخل لهاد اليوتيوب كتوليو غير نتيوات ماشي رجال. شوف اللي الاخرين كلهم دارت لهم الديور وقفت معاهم، وانت كضحك عليك غير بالفن، حيت ماشي من العائله. سمعتي؟ ما بغاتكش تولي احسن منها، ما بغاتكش تولي خير منها، وعندك ما تعطي يا الويل، عندك ما تعطي يا الويل. ديك خوتي العزاز وهذا وهذا وخالاتي، واخا محتوى كان ما كيعجبنيش، المهم تيعجب شي وحدين اخرين وكيجيب لك المشاهده. وجالس ليا تحت جلايلها، علاش نقول شي كلمة خاسره، جالس ليا تحت جلايلها، انت في البوطه، انت كطيب، انت كتقلي الحوت، انت ها. تنقول لكم توقضوا توقضوا توقضوا. ندوزو للرجاء. رجاء اللي سبيتي عجوزتك وكتسبي شيخك، ماشي حشومه، ماشي عيب. اش جرت لك ديك المراة؟ عمرنا ما سمعناها قالت شي كلمة العيب. كلنا ام عيشه، الا امك كتقول كلنا رجاء، كلنا امير. لحقاش هاد امير وهاد راجل اميره وشيخ الاخر سمعت شنو سميتو، بقى شي يتامى لقيناهم في الزنقة ياكي. وزايدون داك منعم تيبغي ديك المراة، ما عمرنا ما شفنا خرج شي كلمة العيب، دائما واقف معاها، دائما دائما دائما. شنو بغيتو تصنعوا؟ وانصا بغيت تنقاو بحال الناس، وانصا بغيت تبينوا عليكم النعمة بحال الناس. بارك عليكم، ما تصنعوا لنا والو. يتبان عليكم نعمه اليوتيوب، غير يبان عليكم فلوس اليوتيوب. نتوما النهار اللي جا كيلقاكم كتسعاو، تديري كاميرا يا ديك الهيشه وتربعي في واحد السداري، تحية فلان تحية. اجي نقول لك هذوك القنوات كلهم مساكن اللي دايرين بك عندهم حتى شي مشاهده، والمشاهدة هابطة. اي واحد تيمشي يتبع شي قناة سبحان الله تيطلع، الا انت لاحظتها، الا انت اللي تبعك ما كيطلعش، ما عرفت علاش، الا انت. لاحظوها معايا، الله يجازيكم بخير المتتبع كاع اللي كيمشي لهاد البعراويه واش كيطلع. شوفوا ليا شكون اللي طلع، اللي مشى لا ما كيطلعش. كديروا تحت الصباط، اما تكون تحت الصباطي ولا نخرج نضرب فيك. ملي كيتسالي منهم كتسوسيهم. عندك هاد القنوات دابا راكم كتدافعوا عليها، امكم بعراويه واختكم رجاء، ونهار تسالى منكم راه تعطيكم من المنقي. غتبقى تقول لك ادوية المسخ، ادوية اللي ريحتك خانزه، ادوية اللي جيتي لعندي طوابك خانزين، ادوية خانزه الفلاق، ادوية الدايره، ادوية هاك هاكا تقول لكم. هي باش نتفاهموا من هنا، ماشي دابا جالسين هنا. هذا اللي في مكناس هذا بلا ما نذكر سميتو، داك حتى هو 5 سنين 6 سنين هو معاك مسكين. الا جاب الا جاب مسكين، الا جاب 2000 vues ما قالها حد لحد، ما قالها حتى شي واحد لحد. يلا مالكم على حالتكم، مالكم كلنا ام عيشه. وحشومه وعيب تخرجي تضربي في عجوزتك وفي شيخك، انتي قليله الاصل بحال امك. شوفي امك اش دايرة لامها. ديك الناس تقول كلنا رجع، راجل بغى يهضر تقول لي سكت انت، سكت انت، هذا كلنا رجع وسناني يعطيهم الرجع وندير السعايه. انتي ما تعطيش الرجاء درهم، شي درهم ما تعطيش الرجاء، غير اللي غيجيك من المتتبع، اللي غادي يجيك من هادوك اللي كيصيفطولك صافي. هادشي اللي كاين. اما شي حاجة اخرى ما كايناش، ما كايناش. المهم التليفون كيصوني واحد النمرة غريبه، حتى نكمل ونجاوب. سمعتي؟ باش ما نقطعش la vidéo. وانت كتعايري بالسعايه، وانت اكبر سعايه على وجه الارض. سيري اتقي الله وشدي بنتك وشدي حفايدك، جيبيهم لك وانت خليهم عند اختها. باش تعرفي راسك انانيه. ونعاون بنتي، انت اللي بحالك راه يجيب 4 كيلو د اللحم في نهار وغدا 4 دجاجات وتوكلي ولادك كاملين ونسابك يا الجيعانه. عمرها ما بغات تنسالي مسكينه ديك اللي جابت لك الغدا وجايبه لك سلسلة ديال الذهب، عمرها ما بغات تنسالي وانت عاطيها بكتفك، عمرها ما بغات تنسالي. فين هي؟ مابقاش كاتبه مسكينه، دعمتيها طلعتيها. هذيك اللي كيقولوا لها سوسو، اللي كتقولي لها سوسو وقيله ديال اكادير، ما خليتي ما قلتي فيها، ما كيشوافه، ما خلي كتصيفطي لي العدس قاصح، تصيفطي لي الحمص قاصح، تتصيفطي لي كتصيفطي لي كتصيفطي لي، ياك ما خليتي ما نعدتي فيها. وهاد القنوات دابا راه كيدافعوا عليك، زعما غيديري لهم شي طايله شي طايل. المهم حنا مع منعم، حنا مع داك الولد شناه تمرمد في اليوتيوب، تمرمد، ما درتي ما ضحكتي عليه بهذا المعنى هادي. هذاك الولد ضحك عليه، ما دار لا دار لا حتى شي حاجه، بقى غير كيدور، غير كيدور مسكين، فلوسو كيتجمعوا له كيتسرقوا ليه. ضحكتي على داك الولد ودابا دايزين لباه ولمو، عيب وحشومه. واش هكا تيكونوا النساب؟ ان طلقوا كاع راه بيناتكم وليد وبنيه. يا الهشاويه، يا اللي كديري كاميرا تبقاي تسبي في عباد الله، كتسبي في لالياتك اللي قد بناتك كتعايريهم وقد ولادك كتعايريهم. سمعتي؟ انت كيعايروك الناس بالخنز وبالطوط وبالويل، وانت خارجه انت اللي جا عندك كيعايرك، انت اللي جا عندك تيعايرك، تيعايرك بخنزك، كتقولي انت راكي نقية. وشوفوا شتو هادو كاع اللي كيبقى تبلحيس بحال هذاك النوع، ما يمشيليش بنادم، ما يمشيليش، ما يحاشيش ليه. طفيوه طفيوه، انا نقول لكم طفيوه حيت صدقات. راه كاين اللي يستحق تشاهديه ويستحق يطلع، واخا ما يعطي ما يصدق، المهم باينة عليه نعمه اليوتيوب ودخل سوق راسو وبزاف ديال الحوايج. ولكن بحال هاد النوع هذا اللي كيشبخ خبز، غير خبز شابع حتى حاجة، كيطغى. طغيتي على امك، امك صورتي بها، طلعتي بها قانتك امك، نهار كنت كتلقطي انت ويا البقوله وتركبي فوق حماره، كانت معاك امك، تخليتي عليها. اما هذيك تهزيها بسنانك، راه عندك في الدار وديري لها بيتها ورغباتك على بيت وكوزينه في المدينة وما درتيها لهاش. ان شاء الله تخلي داكشي، ديك الثروة تخليها من وراك وتزوج داك اللي حداك ويجيبها شابه تمتع لك في داكشي. نصابها يا ربي، والله بحالك نتيا نصابها يا سيدي ربي. كاين سكتها بالفلوس، حيت ما عنده ما كاع المرة اللي تتدخل فلوس اليوتيوب تيبقى يحرج لها كي الكلب حداها. هذاك النهار سكتي، سكت مسكين، سكت، قالت لي سكت انت، سكت. جهلات جهلات هاد السيدة هادي، جهلات. المهم كلنا منعم، حنا كنتضامنوا مع منعم. كون راجل ودير حل لراسك، حنا ما كنشجعوش على الطلاق. شتي بامكانك تدي مرتك وولادك وتمنع عليها ما بغات تشوفها، تمشي تشوفها بنهار وتجي. ما خلات ما عطاتك، ما خلات ما سبات فيك، ما عتاتك بجميع النعوت. اش تتقلب؟ اش باقي لاصق لي انا في هذيك التريكه؟ اش باقي لاصق لي فيها؟ ولادك، مراتك، كاين هذيك ما عندي ما ندير بها، ما عندي ما ندير. ما نقولهاش الصباح الخير، ما نقولهاش السلام عليكم. جمعات الفلوس على ظهركم فاش دخلتوا للحبس، ال super chat اللي كان تيجيها والحوايج اللي كانوا كيجيوها، فاش تخرجوا تلقاو ديور، شتو تلقاو ديور، تلقاو ديور، كلشي خزناتو الهيشه. قالت لك حقا كنت كنوكلهم وكنشربهم، راه عندي اشنو كتوكلي وكتشربي على ماكلتك الزينة؟ شنو حنا كنشوف اش كديري. واللي مشالك خصو يصرف، اللي مشالك خصو يصرف، ولا ما صرفتش كيتنفخي عليه وما تدعميش، يا الكرشاويه يا العيشاويه. المهم كلنا منعم، كلنا معيشة وحشومه وعيبه. رجاء انا كنهضر معاك انتي، انا ما نخرجش. فيك شي حاجة خايبه. عيب عليك تضربي في عجوزتك وتضربي في شيخك. هادوك ما جبدوكش، ما شفناش خرجوا داروا عليك شي فيديو ولا هضروا فيك ولا تكلموا. الا سولوا على حفايدهم يسولوا على حفايدهم. على نتوما درتو فيهم الزوين، على امك دارت فيهم الزوين. راه غير سبحان الله كتلقى راه غير كاينين الناس، كاينين ولاد الناس، ما بحالكم نتوما ما يتقراش عليكم حتى السلام. بغيتي سيري معاه، ما بغيتيش سيري عند امك تحكي لها الجكسوت. الا ما حكيتي وما شقيتي ما تاكلي. اسمع، الا ما خدمتي في دار امك ما تاكليش، هذه معروفة عليها. والله ما تعتقك، والله ما تنفعك. سبحان الله العظيم. المهم هذا هو la vidéo ديالي، طولت عليكم بزاف، ولا فيديو اخر ان شاء الله. شوف شكون كيصون عليا، نمره غريبه.